هنا. لا شوفوا، خلنا نلبد ببيت الشعراوي. كنت تاخذ الورث من عندي، مو؟ شنو هذا الصوت؟ هو قاعد شو يسوي حج علي؟ قتله! اخذ علاوي شافان. ها علاوي، شو تلعب ببيتنا؟ ها الشعراوي، كنت لابد ببيتكم، اي بس بعد ما العب. ابوي علاوي، ابوي وين رايح؟ وين رايح؟ للشعراوي. ام الشعراوي، ما عفت الدنيا كلها الا الشعراوي. هذا الشعراوي صاحبي، يلا انا رايح. منو؟ شعراوي. ها علاوي، ايش عندك جاي للشعراوي؟ علاوي، السالفة القديمة ما حد يبيها بس انت، اذا فتكتها ترى ما تتخيط وما تلوم الا نفسك. حج علي، لا تخاف، ما حاكي الشعراوي على السالفه، اصلا انا ناسيها ناسيها، بس دير احنا بالك، الشعراوي دير تدلل. بالك. شعراوي تعال، صاحبك علاوي مارتن يريدك. الو علاوي حبيبي، انه واقف بالباب، تفضل تفضل. علاوي زين، الجو مو مال قمصله، ذبها. مساكم الله بالخير. ابو الخير والعافيه الشعراوي. شنو الشعراوي، شو مالك خلق ضايج؟ ايش بيك؟ احكي. علاوي، انا من وفاه ابوي لهذا اليوم احس الدنيا طفت بعيني وما لي خلق للطلعه. شعراوي، من وفاه ابوك؟ علاوي، انت مو غريب وجاي لنا خطار بعد عمك، لا وقت تعال لنا. امر لك امر لك شعراوي. شعراوي عمي، خلينا نرتب الوضع، راح يجينا خطار. اي هذا علاوي مارتين قام يحوس. هذا حج علي ما يسكت لي، هو سوى باخوه وقتله، ما يقدر يقتلني ويتخلص من يمي؟ لازم اشوف لك هذا ابو تريكه، خو الزلمه، خلنا حاكي واوصي، خاف يصير بيه شيء. ابو تريكه. علاوي حبيبي. الله يساعدك. شلونك؟ زين؟ ابو تريكه، جايك بسالفه. علاوي ايش بيك؟ سولف لي، ايش بيك؟ من هو؟ هذا علاوي مارتين لازم اتخلص من عنده، قاض عليه كضه وخانقني منه. وهاي امانه برقبتك روح وانا علاوي. رايح. روح. شنو هذا؟ ابني علاوي، يعني وقع ابني. واريد ان هاي امانه برقبتك، لان حج علي يفتر وراي ويريد يتخلص من يمي. واه حج علي. شعراوي شعراوي، شعراوي، قتل ابوك، عرفته، قتل ابوك عمك علي. ابو تريكه، تحكي صدق؟ وش درك بهذا الموضوع؟ راح اسولف لك، علاوي ما تنقل لي. تريكه، من كنا صغار صارت شغله وشفتها بعيني، حج علي عم.